السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في القناة ديالي. غادي نكملوا في السلسلة ديال l'algorithme. من قبل درنا des algorithmes اللي simples، des algorithmes اللي ما فيهمش ما يسمى les conditions. في هذا الفيديو غنهضروا على les structures conditionnelles او لا les structures de contrôle de base. Donc غادي نعرفوا اش كيعني les conditions، امتى كنحتاجوهم. Donc ناخذ واحد l'activité، قال لك écrire un algorithme qui indique si un nombre entré via le clavier est positif ou négatif. Donc قال لك نكتبوا واحد l'algorithme اللي كيشوف واحد ال nombre اللي دخلوا لينا utilisateur، واش هو موجب ولا سالب. Donc خصنا نبداو indication: commencer par faire une analyse de problème. Donc ناناليزيو هاد l'algorithme عندنا شنو فيه. اول حاجه في l'analyse خصنا نشوفو شنو هما les données connues. Donc les données connues باينه، هو le nombre اللي غادي يدخل l'utilisateur بال clavier. ال résultat غيكون هو اننا نافيشيو، الا كان داك ال nombre موجب خصنا نافيشيو message انه positif، والا كان داك ال nombre سالب خصنا نافيشيو message ديال négatif. Donc وال traitement بطبيعة الحال هي خصنا نتيستيو على داك ال nombre واش هو كبر من صفر ولا صغر من صفر. Donc الجواب هو données هو le nombre n كما قلت، و le résultat هو يا اما ال message الاول هو اللي غيتافيشا ce nombre est positif، او غيتافيشا ال message ديال ce nombre est négatif. Donc امتى غيتافيشا ال message الاول؟ منين يكون n كبر من صفر، يعني من يكون n positif. ومنين يكون n صغر من الصفر غادي نافيشيو message الثاني. Donc هنا استعملنا des phrases عاديين وقلنا si. Donc في الفرنسيه si هي كنقولوا الا كان n positif، يعني n اكبر من الصفر، غنافيشيو message الاول، ولا كان n négatif غنافيشيو message الثاني. Donc مزيان. Donc الا بغينا نصايبو هاد l'algorithme غادي نديروه على هاد الشكل هذا. Donc algorithme سميتو، سميناه test. ال variable اللي غنحتاجو هو داك ال variable n، درناه de type réel. Début، fin. في الاول غادي نطلبو من l'utilisateur انه يدخل لينا ال nombre. Donc نقولوا ليه message entrez un nombre quelconque، هو يختار يدخل ال nombre اللي بغا. غادي نقراو هذاك la valeur، نديروها في ال variable n. دابا من عندنا la valeur، عفوا، من عندنا هذيك la valeur في ال variable n، خصنا نشوفوها واش موجبه ولا سالبه. Donc خصنا نديرو واحد test، خصنا نديرو واحد ال condition. Donc تتكتب على هاد الشكل هادي في l'algorithme si. Si يعني عاديه في اللغه، كتعني الا كان، الا تحقق هذا الشرط هذا. شنو هو هذا الشرط هذا؟ هو n اكبر من صفر. Bon، donc n كبر من صفر، alors donc شنو غادي نديرو؟ غنافيشيو ال message écrire ce nombre est positif. Sinon، اش كتعني sinon؟ الا كان العكس ديال هاد، ما تحققش هاد الشرط هذا، n ماشي كبر من الصفر. Donc sinon هي العكس ديال هاد الاولى. Donc شنو هو العكس ديال n كبر من صفر؟ هو n صغر من صفر. Donc الا كان n صغر من صفر شنو غتكون؟ غيكون غنافيشيو message ce nombre est négatif. Donc هاك هادو هما les conditions. Donc هاد la forme كتسمى condition structure de base. Structure de base كنديرو si، alors. نقدروش بعض المرات ما نديروش هاد sinon من نكونوا ما محتاجينش العكس ديال داك الشرط. غادي نهضروا على كل forme ديال les conditions بوحدها. Donc شفنا هاد l'activité، شنو الدور ديالها؟ هو انه تقدر تحط لك شي algorithme ولا شي problème اللي ماشي بحال les problèmes اللي درنا شحال هادي في ال série ديال exercices. نيشان كاين مجموعه ديال les instructions كيتاكزيكتاو كاملين، يعني مثلا ال somme ديال deux nombres، غادي نحسبوا، نشوفوا ال nombre الاول والثاني ونديروا ال somme نيشان. كاينش بعض المرات تحتاج algorithme انه خصك تاكزيكوتي شي حاجه غير من يتحقق واحد الشرط، ومن ما يتحققش داك الشرط ما تاكزيكوتيهاش، ما تنفذهاش، مفهوم؟ Donc هنا فين كتحتاج تخدم ب les conditions. Donc عندنا هادو كيتسموا structures de contrôle de base او لا structures conditionnelles، يعني اللي فيهم les conditions. علاش سميتهم contrôle؟ حيت كيكونتروليو شنو غت اكزيكوتي في l'algorithme. Donc غنبداو بالاول، la version الاولى ولا الشكل الاول هو structure sélective simple. Structure sélective simple et permet d'effectuer certaines opérations ou, au cas contraire, ne rien faire. Donc هنا اش كدير؟ كت effectuer اولا كتنفذ واحد المجموعه ديال les opérations، كدير شي traitement في الحاله اللي condition صحيحه، ولا في ال contraire، في العكس، ما تدير والو. Donc هادي عكس ديال المثال اللي درنا قبل في l'activité. نشوفوا ال syntaxe. Donc ال syntaxe هو si، ديما تكتب هاد الكلمه، هادو اللي بالاحمر ديما تيتكتبوا، هادو des éléments de base ديال هاد structure conditionnelle. Si وكدير condition ديالك، يعني الشرط. في الحاله ديال المثال اللي قبل كان عندنا الشرط هو n كبر من 0. Donc الا يتحقق هذاك الشرط، alors غنفذوا هاد les instructions هادو اللي وسط الشرط. لاحظتوا كنديروا واحد كنكتبوا instruction ماشي في نفس السطر مع si، كنزيدوا شويه نديروا واحد كنزيدوا شويه l'espace باش كنبينوا بان ال instruction راه كت exécuta وسط هاد ال condition، يعني غت exécuta غير من نكونوا داخلين لهاد الشرط هذا. تا هما كدايرين هنا من القوسين si la condition est vérifiée. Donc الا درتي مثلا واحد الشرط si واحد ال variable كبر من 3، امتى غيت exécutaو دوك les instructions اللي وسط الشرط؟ غير من يكون داك ال nombre اللي دخلك l'utilisateur كبر من 3. يعني مثلا 7، 10، 18، 1000، راه غيت exécuta داكشي اللي وسط الشرط. يعني مثلا دخلتي 2 ولا 1 ولا -4، راه ما كيحققوش الشرط لحقاش هما صغار من 3، donc ما غاديش ت exécuta. Donc هذه هي structure sélective simple. Donc ملي كتكون نتايا باغي كيهمك غير من تكون ال condition صحيحه، ما كيهمكش العكس ديالها. Donc عندنا exemple: si moyenne égale 10. Donc هاد moyenne égale 10 هي ال condition. نهضروا على واحد الحاجه اخرى مهمه، هو ان هاد égal وهذيك اكبر واصغر كيتسماو des opérateurs de comparaison. هضرنا على les opérateurs arithmétiques، الزائد والناقص والضرب والقسمه. دابا عندنا les opérateurs de comparaison، يعني هما les opérateurs ديال المقارنه. راه باينين، عندك اكبر ملي كتبغي تقول تشوف واحد الحاجه واش اكبر من شي حاجه، وعندك اصغر، وعندك تساوي، وكاين اكبر او تساوي، وكاين اصغر او تساوي، فهم؟ وكاينين وحدين اخرين غادي نتعرفوا عليهم، كاينه différent اللي ما كتكون ما تتساويش. Donc هنا هاد l'exemple هذا، si moyenne كتساوي 10، alors يعني تحقق الشرط، الا كان ال moyenne اللي دخل لنا l'utilisateur ولا اللي حسبناه من شي expression لقيناه كيساوي 10، راه غن exécutيو هاد ال message ديال écrire juste moyenne. الا ما كانش moyenne تساوي شي عدد اخر من غير 10، ما غاديش ن affichيو هاد ال message هذا، فهم؟ Donc remarque, il existe des conditions plus complexes formées de plusieurs conditions et reliées par des opérateurs logiques et ou. Donc المثال اللي قبل كان عندنا condition وحده، كان عندنا moyenne كيساوي 10، هذه كتسمى condition وحده. شي بعض المرات نقدروا يكون عندنا plusieurs conditions، donc خصنا نربطوا ما بيناتهم بما يسمى les opérateurs logiques. Les opérateurs logiques عندنا et ou. اش كتعني هاد les opérateurs logiques وفاش كيفيدونا؟ هو ملي كتكون باغي مثلا بحال هاد المثال هذا، باغي tester ماشي غير على ال note كبر من 12 او لا غير على ال note صغر من 14، وانما باغي les notes اللي محصورين ما بين 12 و 14. Donc في هذه الحاله هذه بغينا ال note تكون محصوره، يعني اكبر او تساوي 12 واصغر او تساوي 14، يعني محصوره ما بين هاد العددين هذا. ما يمكنش لك دير غير شرط واحد، ما يمكنش تكتب غير note اكبر او تساوي من 12 وصافي. Alors في هاد الحاله هادي حتى دوك les notes اللي يكونوا كبار من 12، عفوا، كبار من 14، بحال 15، 16، 17، 20، 21، 30، donc تا هما غادي يدخلوا في الشرط حقاش كلهم تا هما كبر من 12. ما يمكنش لك دير غير note صغر او تساوي 14. Donc حتى دوك les notes اللي صغار من 12، 10، 8، 9، 1، -3، كلهم تما يدخلوا في الشرط. حنا بغينا نحدو غير ما بين 12 و 14، غير كبر او تساوي من 12 وصغر او تساوي 14. هنا فين كنخدمو هاد et هادي. هاد et اش كتعني؟ ان خص هادو بجوج يتحققوا. خاص تكون note كبر او تساوي من 12، و هاد et هي و ال note تكون صغر او تساوي 14. يعني يا اما تكون 12 يا اما 13 يا اما 13 ونص، المهم ما بين دوك العددين او 14، عاد ن exécuter يو هاد الشرط هذا. راه كما كتعرفوا الميزة ديال النجاح في المغرب كاين من 10 ل 12 passable، كاين من 12 ل 14 assez bien، كاين من 14 ل 16 bien، كاين من 16 ل 18 très bien، وكاين من 18 ل 20 excellent. Donc في هذه الحالة كنديرو هاد et. امتى غنديرو ou؟ هي ملي كنكونوا باغيين غير وحده فيهم اللي تحقق ou، فهم؟ Donc غادي نديرو امثلة في من بعد. Donc هذيك ou ملي كتكون باغي يا اما ال condition الاولى هي تحقق او الثانية او بجوجهم، فهم؟ Donc هنا من غيتحقق هذا الشرط هذا، يعني هذه تكون كبر او تساوي 12 وفي نفس الوقت صغر او تساوي 14، غادي ندخلو لهاد ال condition، غن afficher يو هاد ال message écrire assez bien comme résultat. الا ما كانتش النقطة محصورة بين 12 و 14، ما غاديش ن afficher يو هاد ال message وغادي نكملو في داكشي اللي كاين من موراها. نتمنى يكون هادشي مفهوم. Donc عندنا exercice، بطبيعة الحال نديرو exercice باش نفهمو مزيان. Donc نشوفو حاله اللي غنحتاجو فيها les conditions. قال لك écrire un algorithme qui affiche le message c'est de la glace quand la température est inférieure à zéro. Donc الجزء الاول ديال l'algorithme هو اننا نكتبوا واحد ال message ديال c'est de la glace الا كانت ال température اللي تعطات لنا في الاول صغر من الصفر. الا كانت صغر من الصفر غن afficher يو هذا ال message. من بعد، sinon الا ما كانتش صغر من الصفر، شنو غنديرو؟ Et le message c'est un liquide quand elle est entre 0 et 100. Donc منين تكون محصورة ما بين 0 و 100، يعني كبر من 0 وصغر من 100، ديك الساعة غن afficher يو message c'est un liquide. Donc عندنا جوج ديال الشروط هنا، جوج ديال les conditions. Condition الاولى شناهي؟ هي ن vérifier يو نشوفو واش température كبر من الصفر، عفوا، صغر من الصفر. الا تحقق هذا الشرط هذا راه غن afficher يو message c'est de la glace. الا كان température كبر من الصفر وصغر من 100، donc احنا قلنا بفمنا كبر من الصفر وصغر من 100 واصغر من 100، donc كاينه et، ها هي اصلا مكتوبة في l'algorithme. Donc انا غنخدمو l'opérateur logique et. Donc ن analyser يو l'algorithme. شكون اللي هما les données connues؟ هما ال température. ال message ولا ال résultat اللي غتبان، كاين deux messages: يا اما c'est de la glace من تكون température صغر من صفر، او لا c'est un liquide من تكون température ما بين 0 و 100. وال traitement هي اللي غادي نديرو les conditions ونشوفو امتى كل حاجه. Donc l'algorithme سميناه temp، اختصار ديال température. عندنا محتاجين variable واحد اللي هو température de type réel، début fin. في الوسط عندنا اول instruction هي بطبيعة الحال نطلبوا من l'utilisateur يدخل لنا ال température، écrire، ن afficher يو ليه message باش يعرف شنو بغينا منه، entrer la température de l'eau. Lire، غنقراو la valeur اللي دخل لينا. دابا عندنا la valeur، خصنا نديرو الشرط الاول. الشرط الاول هو ان température صغر، هنا درنا صغر او تساوي صفر، نخليو ترجعوا لها من بعد. Donc علاش درنا صغر او تساوي وما درناش صغر قطعا؟ المهم هما ما حدوش لينا في l'exercice، ولكن كان لابد اننا نختاروا يا اما نديرو تساوي هنا ولا نديروها لتحت. المهم نكملوا بعداك الشرح ديال l'algorithme عاد ندوزو لهاد الحالة هذه. Donc si température صغر او تساوي صفر، يعني ملي تكون كتساوي الصفر او لا اصغر، alors شنو غادي ن afficher يو؟ C'est de la glace، écrire c'est de la glace. Fin si. Donc هنا سالينا هاد ال condition هادي. Donc منين غتكون température صغر من الصفر غندخلو ن exécuter يو داك ال message. الا ما كان صغر من الصفر ما غاديش ن exécuter يو داك ال message وغندوزو لداكشي اللي من موراها ديك si. Donc ديك si محطوطة تما في ال programme، الا تحقق الشرط راه غنفذو داكشي اللي وسط منها، ما تحققش ما غادي نفذو والو، غادي ندوزو نكملو l'algorithme. فهم؟ بحال هكا كيت exécuter يو les conditions. من بعد الشرط الثاني شنو هو؟ الشرط الثاني هو ان خاص ال température تكون محصورة ما بين 0 و 100. يعني اش كتعني؟ يعني تكون كبر من الصفر هو اصغر. او تساوي 100. مفهوم؟ Donc قال لك، حيت قال لك entre 0 et 100، donc 100 داخله، 100 تكون انت هي داخله في الشرط. Donc داكشي درنا اصغر او تساوي 100. Alors في هذه الحاله c'est du liquide. رجعوا لدابا ديك تساوي. Donc هما ما حدوش لينا واش هنايا صغر قطعا ولا تساوي. Donc هنا الا ما درتيش تساوي هنا غيوقع واحد المشكل. الا درتي غير اصغر قطعا غادي يوقع واحد المشكل، ولا درتي تساوي هنا وتساوي هنا غيوقع مشكل. Donc نبداو بالاولى. الا درتي قطعا température اصغر قطعا من الصفر، يعني الصفر ما غتدخلش. الا كان température كتساوي صفر ما غيدخلش لهاد الشرط، حيت حنا قلنا ليه قطعا، يعني غير -1 وهي غادا لتحت، -2، -3 هما اللي غي تعتبروا valeur صحاح. ولا جيتي هنا ودرتي كنتي داير عاوتاني température اكبر قطعا من الصفر، حتى الصفر هنا ما يدخلش. يعني في الحاله اللي غيدخلك l'utilisateur température كتساوي صفر، ما غاديش تعتبرها في هاد les conditions بجوجهم، ما غادي يدخل لا هنا لا هنا. وهنا هذه مشكله انك الصفر ما درتيش ليها الشرط ديالها، فهم؟ Donc وحده فيهم خصنا نديرو فيها تساوي، يا اما هنا يا اما هنا. وعاوتاني ما خصكش دير تساوي فيهم بجوجهم. الا درتي تساوي فيهم بجوجهم غيوقع العكس ديال المشكل الاول، يعني الصفر من تكون température كتساوي صفر راه غتحقق الشرطين بجوجهم، حيت si température اصغر او تساوي صفر غيدخل لهنا، و si température اكبر او تساوي صفر غيدخل لهنا. يعني ملي تكون كتساوي الصفر غتدخل هنا وهنا، غيقول لك c'est de la glace، c'est du liquide. Donc l'algorithme نيت هادي ما بين قوسين. L'algorithme شي بعض المرات تتفكر في المنطق تيبان لك صحيح، حتى كتكتبو وت exécuter يه عاد كيخرجوا لك المشاكل. داكشي من بعد من نبداو نخدموا les exercices ديال l'algorithme غادي نوريكم واحد l'application اللي كنفذوا فيها، كن exécuter و فيها les algorithmes في l'ordinateur باش يبان لينا داكشي واش مزيان ولا لا. Donc هنا عندنا deux conditions في هاد l'algorithme. الا كتبتي l'algorithme صحيح راه كاع les nombres réels غيتحقق عليه، غادي يدخلوا في ال test. Donc الا كان température اصغر او تساوي صفر، يعني من الصفر الاعداد السالبه كاملين، غنكتبو c'est de la glace. الا عندك اعداد الاكبر قطعا من الصفر، يعني الواحد الفوق بطبيعه الحال اصغر او يساوي 100، غندخلو لهنا وغن afficher و c'est du liquide. Donc فهم؟ Donc هذا هو، هادو هما les structures de condition. بطبيعه الحال باقيين des formes اخرين كيفاش كنكتبوا les conditions. هاد l'exercice نقدروا نخرجوه بطريقه اخرى، غادي نخليها حتى الفيديو الجاي. Donc هنا هضرت على structure ديال ال condition simple، si alors fin si. Donc si ديك sinon درناها غير في الاول في l'activité، مازال مازال غنهضروا عليها من بعد اكثر. Donc خلاصه كنستعملوا هاد ال structure ديال si alors fin si من تيكون عندك واحد الشرط، من تيكون عندك خصك ما ت exécuter واحد الجزء من l'algorithme حتى يتحقق واحد الشرط، ولا ما تحققش ما غادي دير والو. Donc نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. اللي عنده شي سؤال يكتبوا في ال commentaire. الا عجبكم الفيديو ديروا like وديروا abonner، ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا. شكرا على المشاهده والى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله.